السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم في قناتكم عالم سهام. سعيدة جدا بلقياكم من جديد وأتمنى أن تكونوا جميعا بألف صحة وعافية. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم خلطة لعلاج مضاد للبرد والزكام لتتخلصي من السعال والكحة. فالكحة أو السعال والبلغم هي أمراض تصيب الجهاز التنفسي عند وجود التهاب أو بسبب انسداد مجرى الهواء مما يسبب الكحة والسعال، فغالبا ما يصاب الأشخاص بالكحة والسعال والبلغم أيضا نتيجة للإصابة بالزكام والإنفلونزا أو بسبب التدخين أيضا. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم طريقة فعالة جدا لعلاج الكحة بسرعة والتخلص من البلغم العالق في المجرى التنفسي للشعور بالراحة بإذن الله. ولتحضير هذا العلاج سنحتاج إلى الزنجبيل، فالزنجبيل يستخدم في العديد من العلاجات الطبيعية للتخلص من الكحة، ويعتبر أحد أهم الأعشاب التي تساعد على علاج الكحة والسعال وطرد البلغم، كما أنه يستخدم بشكل وقائي أيضا، وهذا لأنه يحتوي على مركبات غذائية مهمة وحمض الفوليك والمعادن التي تساعد على علاج الكحة والسعال والوقاية منها. سنحتاج كذلك إلى الحبة السوداء أو حبة البركة أو السانوج، فهذه الأخيرة مفيدة جدا لعلاج السعال والربو لأنها تحتوي على مادة الثيموكينون التي تستخدم من أجل عضلات الصدر، حيث أنها توسع هذه العضلات مما يساعد على علاج مرض الربو وتنقية القصبة الهوائية من البلغم وعلاج السعال والكحة الجافة. وسنحتاج كذلك إلى العسل، عسل النحل الطبيعي، فالعسل يساعد في علاج السعال المترافق مع حالة صعوبة النوم التي تنتج عن وجود التهاب في قصبات الإنسان الهوائية، يقلل ويخفف بشكل كبير من السعال الليلي لدى فئة الأطفال، كما أنه يخفف من الالتهابات التي تصيب الحنجرة ويخلصك من البلغم مما يساعد في التخفيف من السعال. وقبل أن نمر إلى طريقة تحضير علاج السعال وطرد البلغم لليوم، أتمنى منكم حبيبتي أن تدعموني بالضغط على زر لايك إذا أعجبكم الفيديو، وأيضا أن تشاركوه مع أصدقائكم وأحبابكم لتعم الفائدة. سنحتاج إلى كوب من الحليب، نضع به ملعقة صغيرة من الحبة السوداء أو حبة البركة المطحونة، ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون، ونضيف ملعقة صغيرة من العسل. نقوم بخلط هذه العناصر إلى أن تندمج مع الحليب وتذوب به، ونقوم بشربه كل ليلة قبل النوم مباشرة، وصدقوني فمن الليلة الأولى ستلاحظين تحسن كبير، وأنك قد بدأت تتخلصين من السعال والكحة الجافة، وأيضا أن البلغم قد بدأ يذوب وتتخلصين منه بصفة نهائية. أتمنى أن يعجبكم فيديو اليوم. لا تنسوا حبيباتي أن تدعموني بالضغط على زر لايك، وأن تشتركوا بالقناة إذا كنتم غير مشتركين لتتوصلوا بكل جديد من الخلطات المجربة والمضمونة. أشكركم على المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو قادم بإذن الله.